أسعد الزعبي، هناك معركة يتحضر لها الجيش السوري الحر، يقول بأنه متجه إلى الباب طبعا مدينة أكبر من بنبج، فيها يعني عشرات الآلاف من المدنيين، فيها الآلاف من المقاتلين ومسلحي داعش. برأيك هل سيكون من السهل طرد داعش من الباب دون مشاركة ودور كبير للجيش التركي فيها؟ فقط نقطة أرد فيها على الأخ الدكتور تفضل. من واشنطن. تفضل. عندما قال أنه يعني التدخل التركي هو بمثابة دعم أمريكي للثورة أو دعم أمريكي للثوار. الواقع أن التدخل التركي قد أفرز أو قد ظهر من خلاله نقطتان سلبيتان بحق الولايات المتحدة الأمريكية. النقطة الأولى تقول أن الولايات المتحدة الأمريكية التي قادت التحالف ل3 سنوات في محاربة داعش لم تستطيع أن تغير الجغرافيا العسكرية على الأرض إطلاقا، بينما التدخل التركي خلال أيام استطاع أن يغير الجغرافيا العسكرية. والنقطة الثانية أيضا أن الولايات المتحدة الأمريكية لم تقبل خلال فترة حربها ضد داعش، لم تقبل أن تتعامل مع الجيش الحر، وفضلت التعامل مع الإرهاب الكردي بالبيدي وبعض اليزيديين والبشمركة، ولم ترضى أو تقبل أن تتعامل مع الجيش الحر، والذي أثبت من خلال يعني بدايات حربه ضد داعش استطاع أن يطرد داعش من ريف إدلب وحلب خلال أيام بسيطة، واستطاع أيضا إثبات جدارته من خلال الهجوم الأخير على داعش في المنطقة الشمالية.